لاعب. لاعب منتخب وطني سابق. مهاجم، لاعب وسط. يلعب في خط الهجوم. كابتن. اي فترة كابتن المنتخب. على عبد الزهر. لا، انت لا تستعجل، تقدر تقول للنادي. ها. تقدر اي نادي تقول مثل؟ الجيل، تقدر، مو صحيح؟ يا جيل، صح. هو مثل نادي الطلبة. مثل نادي الطلبة. واحترف بالدوري الإماراتي في تجربة قصيرة، وبعدها احترف بالدوري القطري، بالخور يمكن لعب. ومحلي. ولعب بالغرافة ولعب بالسد ولعب بالعربي. مهاجم. محليا بالطلبة. محليا بالطلبة. ايه. يعني صعبتها. صعب. عليك. مو قلت لك صعبتها علي. صعبتها. صعبتها. جيل 2007. جيل 2007، هم اللي كانوا منو؟ كانوا كابتن لا. احمد محمد. ايه. كان احمد بن ناجد. اوقف. حياتنا. منو من جيل 2007 مهاجم؟ اي، هم هذول كثير، يونس دقيقة. محمود. ايه. أبو ذنون، تحياتنا. منو من الطلبة؟ بس تحياتنا صعبة. له. تعترف، صح؟ صعبتها، تحياتنا لابو ذنون. الوجه.